أعزائي المشاهدين سمعنا مثلا تطلع هاي على الهواء؟ ايه رح انشرها ان شاء الله. وان شاء الله يا ريت، يا ريت اللي يشوف اللي بالمانيا خليه يشوفوا، يبعثوا لنا كمان شوية مصاري والله، يعني فطسنا. ابعثوا لنا يا زلمة، كل شهر ابعثوا لنا 100 يورو على الاقل، مشان هيك يصيروا على المضبوط يعني. وهلا اعزائي المشاهدين في عنا ضيف ثاني حابة اساله عن الاوضاع وكيف عايش وكيف يعني بظل هالغلاء اللي سمعنا فيه كثير. مرحبا. يا هلا، عربيتي ضعيفة، مو مشكلة؟ لا مو مشكلة، بتحسن تحط فيها كم كلمة كردي كمان، افهم كردي. يلا. أنا. تمام. حابة اسالك عن وضعك هون بروج افا في ظل هالغلاء وبظل هالاوضاع اللي مثلا اللي عم نسمع فيها انه في اوضاع كثير سيئه وغلاء وشي. شو بتشتغل مثلا انت وكيف عايش؟ والله حقيقة شغل مو كتير فيه، يعني وفي إلنا أهل كمان بأوروبا، بس ما بيبعتوا، يعني بيبعتوا كل شهرين ثلاثة 100 يورو وعم يمننوا فيها علينا، وبالحقيقة يعني مو نعرف شو نحكي.